يوم الخميس جمعرات ندن. يا الله يا ربنا ورب العارفين، يا رازق المقلين، يا رحم المساكين، يا جل المسجد المذنبين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المهمومين، يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا قائدنا يا ناصرنا يا حافظنا يا ولينا يا مغيثنا، يا سبحانك أنت الله لا إله أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب الجنة والنار، يا رب النبيين والأخيار، يا رب الصديقين والأبرار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأشجار والأنهار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الصحارى والقفار، يا رب الإعلان والإسرار، سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا من في كل شيء حكمته، يا من يغلب كل شيء قدرته، يا من لا يخفى عليه خافية، يا من لا يبلغ الخلائق شكره، يا من لا يبلغ الأفهام جلاله، يا من لا ينام الأوهام كبرياؤه، يا من العظمة الكبرياء رداؤه، يا من الهيبة السلطان بقاءه، سبحانك أنت الله لا إله أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالي من استكلى، يا راعي من استرعى، يا مقوي من استقوى، يا قاضي من استقضى، يا رب العالمين، يا خير يا ظاهر يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا خالق يا رازق، يا واهب يا صادق، يا فالق يا بارئ، يا من خلق الليل والنهار والظلمات والنور والظل والحرور والشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يملك الحوائج السائلين، يا من يسمع من الواهين، يا من يعرف السرائر المختفين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يضيع عذر المحسنين، يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا رحيم الضعفاء، يا رافع السماء، يا عظيم الثناء، يا كاشف البلاء، يا قديم السناء، يا عظيم الرجاء، سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا غفار يا جبار يا قهار يا ستار يا رزاق يا فتاح يا علام، يا من خلقني وسواني، يا من رزقني وبراني، يا رباني، يا من اطعمني وسقاني، يا من قربني وآواني، يا من عصمني وكفاني، يا من وفقني وهداني، يا من عزني واغناني، يا من ماتني واحياني، سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل توبة عباده، يا من لا ينفع الشفاعة عنده الا باذنه، يا من السماوات والارض مطويات بيمينه، يا من تزلزلت الارض من مخافته، يا من يسبح الرعد بحمده، يا ملائكة من خيفته، يا من هو اعلم بمن ضل عن سبيله، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، سبحانك انت الله لا اله انت الغوث الغل، خصنا من النار. يا رب يا من جعل الجبال اوتادا، يا رب يا من جعل الارض مهادا، يا رب يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل الاشياء ازواجا، يا من جعل النهار مصعدا، سبحانك انت الله لا اله انت الغوث الغل، خلصنا من النار. يا رب يا رفيع يا شفيع يا كبير يا بشير يا منيع يا هي يا قبل كل حي، يا حي لا يشبه حي، يا حي ليس كمثله حي، يا حي لا يشرك وجهه حي، يا حي يحيي الموتى، يا حي لا يحتاج الى الحي، يا حي يموت كل حي، يا حي يرزق كل حي، يا حي خلق كل حي، يا حي لا يموت ابدا، يا حي يا قيوم لا تاخذه سنه ولا نوم، سبحانك انت الله لا اله انت الغوث الغوث، خلصنا من النار. أسألك يا الله بحق هذه الأسماء، عليك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأعوذ من عقابك وبردك من سخطك ودك منك جل ثناؤك وتسوى أسماؤك ولا إله غيرك، اللهم احرسنا بعينك وعونك ولا تكلنا إلى كلاية غيرك، وهب لنا عافية وهب لنا رزقا واسعا، واكفنا شر أن تغفرنا أظفار الأعداء، إنك سميع الدعاء، اللهم تقبل دعانا، واختمنا بخير أعمالنا، وعيننا بالحلم وربنا بالعلم، وكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية، وجعل ملك الموت لقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.